طبعا اليوم طالعين وين؟ هاي الطلعة تختلف. شوف حسين، مي يابا، الخيال العطش يريد مي، جيبوا له مي. انزل اشرب مي. هلا جيب له مي. هذا اطلع بالدراجة، اقدر اطلع. هاك تعال، شوف حسين متوني، تقول صاعد جكسارة. الزم الزم ولك، وعلى تقول صاعد جكسارة. وينك واحد، وينك واحد سوى ركبها يريد مي. جيد لو لحد الان جيد. ها هو جاي يسوي هيك عود طاير، بس هي جاي تمشي. يلا ولك. رد رد. شو رجعها؟ ايه بس بزها ايش كانك تخوفها؟ ايش فيك؟ ايه عافية. هي هاي، يلا نروح. نزل هذا. راح يقوم المحرك. سيارته الجميلة اشتريتها. ترى خوف خوف، وش تصعد غير عم تطفر لي فوق. والقرآن حسب بالك تمشي اسبوعين بيكم عمي. وين تمشي بها سريع؟ خلي اصورك. تعال منا طاير وهنا واقف. على دق وعلي ذا امشي بها سريع الا جواها. علي صدق. شنو هو؟ شفتها؟ شوف حوالك لعد. علقها؟ يا مال. ايه من تمشي سريع، مو هسه. يجوز مي بطل. تمشي فيها سريع، شوف شلون تذبني. خلنا تغير، خلنا تغير. يلا هي عافية، اسحبها. حيل اطلع شوف. لا بويس، لا لا بويس، لا. غير بالقاع. امشي بيها حسين، امشي بس ارفع رجليك بيها حسين. اي عشانك، اي عافية. هي شوي شوي تطير بيك. تلقاها جوا جوا هنا على باع هنا. هذا بالهواء راح. تعرف صعدها؟ اي ده صور، بس صور. لا امشي ولا طيب الان. جابك على خير المرة دي. بالنهار. باقر صور، باقر صور، صور هاي، صور هاي. لو ماشي بيها دوسة هنا ودوسه هنا وبعدين. هذا ولا ضيق. ما تمشي بيها. حسين يخاف. وين راح الولد؟ يلا كافي حسين، خلينا نصور ونروح كافي. خليك منك طاير وعلي. هيك ما يردون يتعبوها يمكن. والله. زين دقها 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 دقتي تطير. ايه ما ادري وين يدقها وعلي. هذا ما خير يطير. رجال الحبيل ويدك ما ايوه علي، لا يمشي بيها، لا اسخام. يلا خلينا يصعد عير. يلا روح. ايه. مو تصعد برجلك يابا، برجلك. فوقه فوقه، هذا وقع. علي اكبر. وين لا تسحن. يا حيوان صدق. اي خالف ايدي. قاعد جيت تمشي مشي، يمكن ثلاث مرات طلعت جيت سوى هذا. يساعدك يساعدك، قولوا له من وقت حتى اجي ما ادري. بعد خالف عادي. ترى سينما هذا. اي صور صور، ما يخالف. على ما يسبح، على ما يبدل يا حسامي. الفرس اللي ما مركوبه مال يحيى السوم، بس الكبيرة ما ادري يا يحيى ولا ليش ما ليش هاي بعدها يعلمون بيها؟ بعدها صغيرة، عمرها اقل السنتين. صدق. ايوه علم الساعة ايش قد يراد لك كم سنة والله ترسل؟ سنتين الا ترى. سنتين ونص. خالو صور خالو. والله حلوة. اي هاي اللقطة اللي اريدها هي. مال واحد يدخل دورات مال فروسيه. والله النبي قال علموا ابنائكم والرمايه وركوب الخيل. انت لا سباحة ولا خيل. اي خالو. ولا رمايه. هي والعبوس حلو. وعلي بس هذا خيال بيكم. يا علي هاني. هذا. قولي واني. يلا كاف لا تضل. اتباع العالم. اتباع الطرف عليك. غير هو موبايله. لا موبايله. موبايلي؟ ايوه هذا الموبايل شوف. راح موبايل عباس اخذه. هذا قصصه وسوي فيديوهات دمجها. ايه. والله. يلا بعد راح اروح هناك وارجع راجع اخيرا راح اروح صوروني فوق. يلا خل نروح يلا. موبايل عباس. شنو موبايل عباس؟ خلي يا عباس. هي 14. على موبايلي داير. ايوه على انا اقول هذا الفقر اشترى شنو؟ يلا خالو. حق على بس ينزل 16 يشتري. عافية اشتري لي واحد وياك. اي خالو اي. محمد بس ينزل جاي يجمع يوميا ابو قلمي. خيالو. اي باقري. ابقى يمك وافتر افتر. والله اظل افتر بها. ايه. يلا روح يسوي. جات مفصول ثاني يوم يعني. حسين. يلا يلا امشي يلا. يلا يلا.